أعزائي المشاهدين، رانا مع الشيخ معمر. عندنا واحد شهر ولا شهرين هكذا كلينا عدو الطعام واللحم والرفيس، الدهان، اللبن، يكثر خيره، الله يطرح له البركة. هو من منطقة سيدي مخلوف، ولاية الأغواط، وراه مريض مسكين، الدعوة له بالشفاء إن شاء الله. راه ما يهدرش. بالنسبة للأحبة واللي يعرفهم قالوا لي لازم تزوروا وتشوفوا واش راه في صحته، على خاطر كاين اللي في تيارت، كاين اللي في افلو، كاين اللي في الاقواط، كاين اللي في تسمسيلت، كاين اللي في البويره، يعدوا معرفة كبيرة. على خاطر علاه هذا مول الكسرة يعرف كل واحد. وحنا ان شاء الله ما ننكروش الخير. البارح كنا ناكلوا في الطعام واللحم عنده، واليوم كي مرض ما نجوش، ما مش من خاصة، مش من خدايمنا نخدموا. لازم صاحبك هذا يكون في الفرح والجرح. ادعوا له ان شاء الله ربي يشافيه. والجماعة اللي تعرفهم قول لهم يا خويا راني داير عملية على وبارك الله بكم، دعوه له بالشفاء، بارك الله بكم، اشكركم كثيرا، تحية لكم.